السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الكريم، طابت أوقاتك، حياك الله إلى لقاء جديد من لقاءات الحياة مع التقنيات، ساعة جديدة من حياتك. أبدأها بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم بقائمة لأبرز محطات هذه الليلة. برنامج جامع السنة يحقق حلما تاريخيا لهذه الأمة ويهديها أضخم وأدق إنجاز علمي لخدمة جميع مصنفات السنة النبوية. حياتك يتشرف اليوم بالرجل الذي سعى لتحقيق هذا الحلم وجعله واقعا، الدكتور سليمان النيمان. وفي النشرة التقنية نحكي لكم بعض حكايات التقنية في حياتنا، ومنها تقنية جديدة من سيسكو تأتيك بالشخص البعيد لحظيا وبأبعاده الثلاثة. حول جريمة الحقوق الملكية لبرامج الحاسب الآلي ندردش هذه الليلة مع ممثل ومحامي اتحاد منتجي برامج الكمبيوتر التجارية في السعودية. أما وقفتي الأخيرة معكم ففيها رسائل حول مواقف صح ومواقف خطأ للتعامل داخل الأوساط التقنية مع أزمة الإساءة إلى نبينا صلى الله عليه وسلم، ثم نطلق بإذن الله وعونه النسخة الثانية من منافسة التقنية المباركة بأسلوب جديد وهدف محدد لهذه المنافسة التي تقدم هداياها التقنية القيمة شركة BBL. بين ثنايا هذه القائمة وجبات أخرى خفيفة وكلها تدعوك لأن تستمتع بحياتك هذه الساعة. بعد قليل سنزيح الستار لكم أيها الكرام عن حلم يتحقق، حلم بدأ يراود المحبين لنبينا صلى الله عليه وسلم منذ وفاته ومنذ عهد الصحابة الكرام وحتى اليوم، لكن الحلم كان أكبر من أن يتحقق في كل مرة، لأنه كان في حاجة إلى رجال وإلى أزمان، كما قال سماحة الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله معتذرا عن الشروع في تحقيق هذا الحلم. لكن هناك رجل حلم مثل الكثير ممن سبقوه وسعى لتحقيق حلمه مثل الكثير منهم كذلك، ويبدو أنه حققه أو في الطريق إلى تحقيقه. يبدو أن هذا الرجل قد جمع لنا مصنفات السنة النبوية وما يزيد عن 500 كتاب مسند في منظومة واحدة وفي اسطوانة واحدة. وليس هذا هو كل شيء، فالقصة أطول من ذلك بكثير، وسيحكي لنا صاحب البرنامج الحلم برنامج جامع السنة الدكتور سليمان بن عبد الله النيمان شيئا عنها. حياك الله دكتور. الله يحييك، شرفت برنامج. الله يحفظك دكتور. لما نتحدث عن حلم وبرنامج حلم ونتحدث عن جامع السنة، نحتاج في البداية أن نعرف بشكل بسيط جدا ما هو برنامج جامع السنة، ثم سندخل بعد ذلك فيه لنعرفه أكثر. ماذا نعني أنك جمعت السنة في اسطوانة واحدة؟ نعم، طبعا الحقيقة هو البرنامج جمع للسنة النبوية، هو مشروع متكامل لجمع السنة النبوية، ولا يقصد به أن يكون برنامج فقط، ممكن يكون على البرنامج، ممكن يكون الإنترنت، ممكن يكون إعادة لطبع مصنفات السنة من جديد. هذه أوجه لجمع السنة النبوية. إحنا في الحقيقة عندما بدأنا هذا المشروع وفكرنا في هذا المشروع ظننا أنه المسألة في البداية سهلة، لكن عندما دخلنا غمار هذا المشروع وجدنا أن الأمر صعب، والسنة النبوية تحتاج إلى علم وتحتاج إلى رجال وعلماء وناس لهم قدرات تقنية. شرعنا بفضل الله في هذا العمل، وكان المعين لنا هو الله سبحانه وتعالى، والنية الصادقة والعزيمة والتصميم على إنجاز هذا المشروع ونجاحه. لكن نحن نرى في الأسواق بعض السيديات اللي أيضا موجودة فيها سنة الرسول عليه الصلاة والسلام، كتب الأحاديث بمئات الآلاف من الأحاديث ربما. فما هو الفرق بين ما قمتم به وما هو موجود حاليا في الأسواق؟ نعم، هناك فرق من ناحية المحتوى، وإن كان كلهم في المسميات واحدة.
احنا اعتنينا بالنص النبوي، اعتنينا بالسنة النبوية وبالمصنفات، فكما تستطيع أن تقول أنه عدنا من جديد إلى مراجعة النصوص النبوية وفق منهج أهل الحديث، من خلال التحقيق، من خلال العودة للمخطوطات، من خلال مطابقة المطبوعات، من خلال العودة إلى كتب الرجال، كتب المصنفات، كتب الأحاديث، للخروج بنص متقن للسنة النبوية. طب هل الكتب الموجودة حاليا، أنتم ما أخذتوا الكتب والمجلدات الموجودة الواصلة إلينا حاليا من أولئك العلماء وفرغتوها في هذا البرنامج؟ هل هذا الجزء والمرحلة الأولى البسيطة من المشروع هو إدخال النص من المطبوع، لكن بعد ذلك تركوا أعمال كثيرة، يعني مطابقة النص على المطبوعات، مطابقتها على المخطوطات، إعادة تشكيل النص، مراجعة النص لغويا، مطابقته على كتب الشروح، أعمال كثيرة علمية لا يتسع المقام أني أشرح كل هذه الأعمال اللي سرنا وفقها، لكن كلها كانت وفق منهج أهل الحديث. طيب على الأقل ما هي الفرق التي طبعا احنا نتحدث عن جيش تقريبا. نعم. كنت ترأسه وكنت صاحب الفكرة، ولكن الجيش استلم منك هذه المهمة وهو ما زال الآن يعمل على إنجاز هذا الحلم. ما هي الفرق اللي يمكن أن تشترك في مثل هذا العمل؟ نعم، طبعا العاملين أكثر من 180 يعني موظف على هذا المشروع. طبعا هناك فريق لإدخال النصوص، فريق للمطابقة، فريق لغويين، فريق شرعيين، فريق لإدخال رجال الحديث ورواة الحديث، وفريق من الضخم من المبرمجين والمتخصصين في تحليل النظم، وخلاف ذلك من الفرق التي تدعم وتساند العاملين في هذا المشروع. ما شاء الله. طيب هذا العمل الضخم، يعني التجارب التي سبقتكم تاريخيا هل عجزت عن أن تقوم به؟ احنا الحقيقة يعني لا نغمط الناس حقهم، احنا الحقيقة استفدنا من الأفكار التي وردت في تجارب كل السابقين، وكذلك لا نغمط حق علمائنا السابقين، هم بذلوا مجهود ضخم جدا، احنا على هذه الجهود الضخمة الجبارة التي تركوها، حقيقة تركوا يعني تراث عظيم من خدمة السنة النبوية والحفاظ عليها. نحن لا نشكل إلا يعني حلقة بسيطة في ضمن هذه السلسلة الكبيرة وهذا العقد الكبير لخدمة السنة النبوية. طيب هذه الحلقة هل تعتقد أنها ستنتهي، يعني لا مزيد من لا حاجة للمزيد من الجهود إذا اكتملت هذه النسخة، ولا سيظل هناك حاجة للمزيد؟ أنا أزعم وأدعي أنه المشروع إذا اكتمل بإذن الله، وهو الآن يعني شبه اكتمل، أنه في نهاية هذا المشروع سيكون نصوص السنة النبوية في يد الباحثين والفقهاء والمحدثين غدا، كما يعني وصلت إلينا بأسانيدها المتصلة النبي صلى الله عليه وسلم من مصنفيها، لأنه نحن نهتم بالفترة اللي هي فترة رواية الحديث اللي تنتهي بالقرن الأول هجري ونهاية القرن الخامس هجري، اللي هي فترة اللي فيها تم تدوين الحديث بالأسانيد المتصلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فأنا أتوقع أنه السنة ستكون بمتناول الفقهاء والمحدثين يعني كما يحبون أن يرونها، يبقى فقط الاستفادة من هذا الكم وهذه الثروة العلمية لموروث النبي صلى الله عليه وسلم، للاستفادة منها في التشريعات الإسلامية، في كثير من الأعمال الفكرية. طيب أمامي الآن نسخة من برنامجكم جامع السنة، وسندخل الآن يعني في زيارة سريعة لأبرز ما يوجد بداخله، لكن لاحظت أنه يعني وضعتم عليه مشروع القرن الخامس عشر الهجري. نعم. ليش؟ طبعا يعني توقف، يعني هناك كانت مشاريع كثيرة إلى نهاية القرن الرابع عشر، كل يعني يقول أنه هذا مشروع القرن هذا لجمع السنة النبوية. احنا لدينا يعني طموح وأمل، وجعلنا هذا الشعار لحفزنا وتحفيزنا لإنجاح المشروع، هو حقيقة دعمنا نفسيا لإنجاح هذا المشروع. الآن المشروع 6 سنوات من العمل المتواصل والذي لا يعرف الكلل أبدا. وهل ترى أنه الآن بعد شبه اكتماله يستحق هذا اللقب؟ نعم، أنا أدعي أنه يستحق. طيب إذا مشروع القرن الخامس عشر الهجري إذا تكرمت نشاهد ملامح مما سيجده الشخص عندما يحمل هذا البرنامج في جهازه، طبعا هو على أسطوانة واحدة. على أسطوانة واحدة، نعم.
لكنه طبعا حجمها كبير. نعم النص كبير، لكن طبعا استخدمنا أساليب كثيرة من لضغط النصوص. يعني أساليب تقنية كثيرة. هذه جزء من الأعمال اللي تمت تقنيا لخدمة نصوص السنة، وبأنها تكون متاحة في أقل حجم وحيز للاستخدام. مشتاقون لأن نرى ما بداخل هذا المشروع الحلم، مشروع القرن الخامس عشر. طبعا البرنامج يعني يحتوي عدد من القوائم الرئيسية اللي هي تبدأ بعرض، ثم خدمة المجال للكتب المصنفة، ثم خدمة البحث بأنواعها، ثم التقسيم الموضوعي، ثم الفهارس، ثم الرؤية. لو جئنا لخدمة العرض نجد عدد من الخيارات لدينا: عرض الحديث، وعرض الكتاب، وعرض متفرقات، وعرض كتب متعلقة بالحديث، وعرض القرآن الكريم، وعرض تعليقات المستخدم لو أدخل المستخدم في وقت ما أي تعليقات على الأحاديث. لو جئنا لعرض الحديث نجد مجموعة كبيرة لدينا من الكتب في السنة النبوية. ممكن يختار كتاب من الكتب المعروضة أمامه، صحيح البخاري، صحيح مسلم. ممكن يختار رقم الحديث إن كان يعرف رقم الحديث. لو جئنا لصحيح البخاري وطلبنا منه رقم الحديث في كتاب في أي كتاب نعم من كتب المدرجة ضمن الموسوعة، الرقم المعتمد للمصنف. نعم. هذا صحيح البخاري أمامنا، باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو جئنا للحديث طبعا هذا المربع يوضح المجلد رقمه وصفحة الكتاب التي فيها هذا الحديث. بعد ذلك نأتي إلى رواة الحديث. مثلا الحميدي في عندنا بطاقة صغيرة توضح اسم الراوي، ثم كنيته، ثم طبقته، ثم سنة وفاته. بمجرد أني أنقر عليه مرتين فتأتيني يعني قائمة فيها تفصيل بياني لهذا الراوي، ومن روى عنه، ومن تلاميذه ورأى العلماء عنه. ما شاء الله. بعد ذلك ممكن من هنا كذلك يعني يطلب الحديث اللاحق اللي بعده، الحديث رقم 2 أو رقم 3 أو هكذا. أو ممكن يتصفح أبواب الكتاب من الفهرس اللي على يمينه. ممكن يطلب شجرة الفهرس، قائمة الأحاديث. ما شاء الله. ممكن الآن كذلك عندنا خدمة جميلة اللي هي عرض القرآن الكريم بتفاسيره. فهذا القرآن الكريم. طيب لماذا وضعتم القرآن الكريم ولم يكن البرنامج متخصص في السنة؟ لأن السنة النبوية هي في الحقيقة شارحة للقرآن الكريم، هي المبينة ومفسرة للقرآن الكريم، هي المكملة للقرآن الكريم. فلذلك يعني وجدنا أنه من الأجدر والأولى أن يوضع القرآن الكريم ضمنها. لو طلبنا بالبحث ممكن نبحث عن أي حديث، إنما الأعمال بالنيات. طبعا أعطى مختلف أعطاني المصنفات كلها. طبعا لو شوف وقت البحث وهو يعني يتجاوز أقل جزء من الثانية أو جزء من الدقيقة. وعدد الأحاديث المتوفرة 8 أحاديث في المجال اللي عرضناه. لو جئنا مثلا سنة أبي داود نقول له عرض الحديث في سنة أبي داود، هذا هو الحديث، ويعلم لي على المنطقة اللي أنا كنت أبحث عنها والقطعة أو من النص النبوي. ما شاء الله. كذلك يعرض لي في الجهة اليمنى الكتب الأخرى التي تعرض الحديث المشار إليه. كذلك عندي بحث برواة الحديث. لو عندي راوي من الرواة مثل سفيان بن عيينة فجاب لي سفيان بن عيينة. لو قلت سفيان فقط سيأتيني بكل شخص اسمه أو كل راوي من رواة الحديث اسمه سفيان. كذلك عندنا التقسيم الموضوعي، وقد اعتمدنا في التقسيم الموضوعي على كتب الحديث. لم نأتي بتقسيمات موضوعية من خارج مصنفات الحديث، اعتمدنا على أهل الحديث ومصنفاتهم في جمع تقسيم موضوعي متكامل يخدم كل مصنفات السنة. فالآن عندما تستعرض أي خيار من خيارات التقسيمات الموضوعية، لو على سبيل المثال قلنا المعاملات، فتظهر عندك قائمة بالمعاملات، المعاملات تحتها البيوع والإقالة. من هذه الشجرة أنت تنظر إلى جميع مصنفات السنة ككتاب واحد، كمجموعة واحدة في محتوى واحد، بالإضافة أن تستطيع أن تراها ككتاب كمصنف. طبعا نحن نعلم احنا لو دخلنا في عرض مزايا هذا البرنامج فنحتاج نعم هي طبعا عجالة تخلي الواحد لا يستطيع أن يتحدث بشكل كبير. لكن على كل حال هو الشرح اللي قد يكون أوفى موجود على موقع الشركة وموقع في شرح للبرنامج بشكل أوفى. نعم. وكذلك سيكون هناك فرصة ل من الموفقين من يشاهدون الآن ومن يحالفهم الحظ أن يفوزوا بواحدة من 10 نسخ مقدمة من شركتكم.
لكن لو قلنا ما هي الأبرز الخدمات الموجودة حاليا لم نعرج عليها في اللحظات السابقة؟ طيب يعني الحقيقة هو البحث الذي يهم كثير من طلبة العلم والباحثين والفقهاء والمحدثين أنهم يتأكدون بدرجة كبيرة إلى جودة النص، إلى إتقان النص. وهذا الذي عهدوه من برامجنا السابقة مثل برنامج إتقان الحرفة بإكمال التحفة نجد أن النص يعني غاية في الجودة ومتقن أكثر من النسخ المطبوعة والمتاحة بأيديهم. أنا أعدهم هنا إن شاء الله بإذن الله أنهم سيجدوا النص في غاية الجودة وغاية الإتقان، وبذلنا يعني في غاية وسعنا لأن نتأكد أنه سيصلهم النص متقن. أنا أعلم أنكم بذلتم وسعكم ومالكم ووقتكم 6 سنوات تقريبا. 6 سنوات. بالحديث عن الأموال الطائلة اللي صرفت على هذا البرنامج ملايين. نعم. لن نذكر المبلغ لأنه كبير، ولكن بعد أن ينزل هذا البرنامج إلى الأسواق قريبا بإذن الله ستجده ربما ب10 ريالات في الأسواق المنسوخة أو ربما بالمجان. فهل تعتقد أن هذه الملايين قد تعود إليك يوما ما؟ الحقيقة احنا لنا هدف شريف من خلال هذا العمل. لا نقول أنه هدف ليس مادي، لا، لكن فيه العمل والاحتساب أكبر. احنا لنا يعني هدف أن يكون هذا البرنامج وقف، أن يوقف هذا المشروع بالكامل، سواء ببياناته سواء بالسورس كود الذي يعرفه المبرمجون، يكون متاح في يوم من الأيام على موقع من المواقع. كيف يكون وقف؟ يعني الآن نخطط لذلك أن يصبح متبنى جهات أشخاص، تتبنى حكومات، دول. هذا مشروع دول وليس مشروع أشخاص حقيقة، لأنه مكلف كثير ولا زال أمامه كثير من السنوات لخدمة هذه السنة النبوية. هذا موروث حضاري، والسنة النبوية أنا أقول لو كانت هذه السنة النبوية بيد أحد من الأمم أو قال أحد من مفكري هذه الأمم لتناقلوها ودونوها في حيطانهم ودونوها في شوارعهم وتناقلوها في مجالسهم وفي منتدياتهم. لكن الأمة الإسلامية عندما يعني انخفضت يعني قدرتها واستمدادها من هذا النص النبوي، انخفضت كذلك إنتاجيتها في العالم الإسلامي. يعني الحالة الانحطاطية التي يعيش فيها العالم الإسلامي هو جراء بعدهم الكبير عن السنة النبوية وبعدهم عن الأصلين الرئيسيين للشريعة الإسلامية، القرآن الكريم والسنة النبوية. ولعل بمثل هذه المشاريع يعني يزداد قربنا من السنة النبوية ويزداد انتشار السنة النبوية. لكن هل ترى أنه يمكن أن نستفيد نحن كأفراد ولسنا باحثين ولسنا طلبة علم؟ أكيد الباحثون وطلاب العلم والعلماء سيستفيدون بشكل كبير من هذا البرنامج، لكن نحن الأفراد العاديين هل يمكن أن نستفيد منه؟ نعم، لأن التقنية الحديثة أصبحت تتيح البحث بسهولة للوصول للأحاديث. سابقا الكتب المصنفة للسنة النبوية كانت يعني محصورة ومحدودة على فئة معينة من طلبة العلم يستطيعون الوصول من خلالها للأحاديث. يعني تصور لما يكون عندك كتاب مثل مسند الإمام أحمد بن حنبل مصنف على مسانيد الرواة، والناس تحتاج إلى حديث مثلا في الطهارة، كيف تصل لحديث الطهارة طالما أن الكتاب مصنف على المسانيد؟ لا يستطيعون أن يصلوا إليه، لأنه هذا يحتاج إلى متخصص حتى يعرف الحديث من رواه، الراوي الأعلى من هو الصحابي اللي رواه حديث معين من أحاديث الطهارة. والآن بثواني وبيانات سريعة يمكن أن يدخل على الكشاف الموضوعي، يطلب الكتاب أبواب الطهارة، يطلب الوضوء، يطلب أدق التفاصيل، وحتى يعرف صحة ودقة ممكن يتعرف على صحة ودقة الأحاديث. طيب، اشتقنا صراحة لأن نمتلك هذا الجهد وهذا الكنز العظيم، لكنكم لم تتيحوه بعد في الأسواق. لا، لم نتيحه أبدا. لماذا؟ حتى يعني ننظر في الموضوع يعني إطلاقه بطريقة تجعله يعني متاح للأمة الإسلامية كلها، وليس لجهة ولا لأشخاص ولا يباع في السوق. ليس غرضنا من هذا المنتج أن يكون متاح، هذا مشروع دول، هذا مشروع الأمة الإسلامية. لكن سنجده في الأسواق إن شاء الله. إن شاء الله قريبا. إن شاء الله قريبا. نعم. كم تقريبا ممكن أن تكون سعر النسخة؟ لم يحدد أي شيء الآن بخصوص السعر، لكنها ستكون غالية أكيد كثيرا. نعم. شكرا لك الدكتور سمان بن عبد الله الميمان، صاحب هذه الفكرة الرائدة وهذا المشروع الجبار، هذا المشروع الحلم، حلم ملايين المسلمين، على هذا المشروع وعلى هذه الإطلالة في برنامج حياتك. شكرا لكم على هذا البرنامج الجميل والرائع. إذا هذا هو برنامج جامع السنة أو مشروع القرن ال15 الهجري، وبإمكانك أن تكون واحد من
أول 10 يستخدمون هذا البرنامج الفريد والجبار، برنامج جامع السنة، حتى قبل أن ينزل إلى الأسواق. فقط أرسل لنا إجابة السؤال التالي وبالطريقة التالية. تضم موسوعة جامع السنة في نسختها النهائية 500 كتاب مسند، 3000 مجلد، 1,000,000 صفحة مطبوعة، 16,000 كشاف علمي موضوعي، 900,000 كلمة غريبة مع شروحها، 10,000 كتاب بلغت مصادر التحقيق، 40,000 ترجمة لرجال علماء الحديث، 1,300 رجل من علماء الجرح والتعديل. فكم أسطوانة تكون موسوعة جامع السنة وتحمل كل هذا العلم؟ 10 أسطوانات، 5 أسطوانات، أسطوانة واحدة. أرسل إجابتك قبل أذان الجمعة القادمة بتوقيت مكة المكرمة، إما برسالة قصيرة على 0505-980910، ولا تنسى كود السعودية إن كنت خارجها، أو برسالة إلكترونية على البريد المخصص فقط لهدايا HayaTech h@hayatech.com. اكتب الاسم الأول للشركة المنتجة للبرنامج، إما في بداية رسالتك القصيرة أو في عنوان رسالتك الإلكترونية. لا تنسى كتابة اسمك الثلاثي وأرقام التواصل معك للمشاركين عبر البريد الإلكتروني. إن كان لديك رسالة أخرى تود إيصالها لبرنامج HayaTech فلا تضعها مع مشاركتك هذه، لأن اختيار الفائزين يتم بطريقة القرعة وليس عبر قراءة جميع المشاركات. ونسعد بتواصلك عبر البريد المخصص لذلك tech@hayatech.com.